لماذا كانت فيا ثقة وكانت عندي عدة اتصالات، وأنا من ضمن هذه الاتصالات خيرت فريق مولودية بجاية، parce que فريق مولودية بجاية كيما نقولوا الفضل تاعه كان كبير ليا، وين بفضل مولودية بجاية الاسم تاعي كان كما نقولوا معروف. ان شاء الله كما نقول العودة تاعي تكون بخيرها وفيها الخير هذا الفريق، وان شاء الله نفرحوا جميع هذا الفريق. صح الفريق ما يخفاش عليك راه مشينا في وضعية صعبة، الاخير في المرتبة. كما نقولوا اللاعب ولا المدرب ولا اللي يجي هذا الفريق تكون عنده كما نقولوا ذهنية قوية باش ينقذ هذا الفريق من شبح السقوط. حنا كما نقولوا جينا باش نعطوا كل ما عندنا لهذا الفريق باش ندعموه معنويا ونشجعوه. ان شاء الله ربي يوفقنا في هذه الحاجة اللي رانا باغينها. L'objectif واحد هو كيما نقولوا مسؤولية كبيرة علينا، c'est vrai مسؤولية كبيرة ما يخفاش عليك، بصح الانسان كي تكون عنده اراده حتى حاجة ما تجي كبيرة. ان شاء الله اليوم سنيت بالك باذن الله، بالك غدا ولا السبت ان شاء الله.